السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، الله يجزيكم بخير. تمخر لينا واحد الموتور من المسجد، موتور ديال واحد الخدام ديال واحد المعلم ديال القبص. هذا هو الشفار كي تتشوفوه، هو جا لهنايا وحل هذاك الموتور وداه. طبعا في الاخر ديال الفيديو راه كاين، حاولنا نكبروا الصورة باش تبان الملامح ديال وجهه. فالله يجازيكم بخير، اللي تعرف عليه يخبرنا او لا يخبر البوليس، الله يجازيكم خير. هذا راه محترف، حل يعني الموتور بواحد الطريقة ولاقى السلوكه ودار marche، يعني كيما كوا هذا المعلم في هذا الموتور راه يقدر يكوي اي واحد. فالله يجازيكم بخير. طبعا حنا راه خبرنا الشرطة، والشرطة راه جاو وداروا العمل ديالهم مشكورين. فبينا نتعاونوا معاهم ونتعاونوا مع ريوسنا باش ان شاء الله بحال هاد الحوادث نحدوا منها وما تكررش وما يتكواوش ناس اخرين. واحد مسكين تيضرب تماره وتيجمع الريال وخوه باش يدير موتور يمشي يخدم عليه ويقضي به اغراضه، وواحد بارد الكتاف تيجي يعني يكوي واحد الانسان بحال هكا ويدي ليه موتورو. فالله يجازيكم بخير، نتعاونوا الناس ديال شيشاوة والنواحي. طبعا هاد الموتور راه مشى في مدينة شيشاوة في مسجد الزهراء، اللي في تجزئة الزهراء. فالله يجزيكم بخير الناس ديال شيشاوة والنواحي ديالها، حاولوا تبارطاجيو مزيان هاد الفيديو هذا باش يوصل لاكبر عدد ممكن ويشوفوه باش اللي تعرف عليه. ها هو هنا حاولنا نكبروا هاد الصورة باش نتعرفوا شوية على الملامح ديالو. فالله يجزيكم بخير، اللي عرف هاد الشخص او عرف فين كاين يا اما يخبرنا يا او يخبر البوليس. الله يجزيكم خير، تعاونوا. فالله يجزيكم بخير، تقاسموا هذا الفيديو على اوسع نطاق باش نتمكنوا نوصلوا لهاد الناس هادو، الله يهديهم. جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم. ونذكر أن هذه ماشي أول سرقة تقع في المسجد، فسبق المسجد يعني المسجد كمسجد تسرق جوج مرات، وربما لا استطعنا أو لا استطاعوا الشرطة يتعرفوا على هذا الشخص أو يضبطوه، ربما يكون هو المتورط أو مع ناس آخرين هما المتورطين في السرقة ديال المسجد. فمن قبل كانوا دخلوا للمسجد وسرقوا يعني واحد الصندوقة ديال المسجد، وسرقوا حتى يعني بعض الأدوات اللي كاينة في المسجد. المرة الثانية هرسوا يعني الشرجم ودخلوا وعاودوا سرقوا صندوق آخر. فمن بعدها اضطرينا نديروا الكاميرات في المسجد. فالله يجزيكم خير، اللي تعرف على هاد الناس يساهم في الحد من هاد الظاهرة ديال السرقة.